يسلمك. يا صاحب الموكب هنا؟ ما اكو فرق، ان شاء الله كلكم اخوان. الله يسلمك. انا كل سنة اخدم هنا، انا سني الصراحه، بس تعودت اخدم هنا العراقيين. الله يسلمك. عرفوا ان انا سني وطردوني، يقولون ماكو فرق بين السنة والشيعة. بيه مجال اخدم معي عرفني. والله يرحم والديك. ولا يصير اشكال، اكو فرق بين السنة والشيعة؟ ماكو فرق، انا مسلم. هسه ولد ما رضى، ليش؟ شنو؟ ليش؟ شنو محمد؟ بس ما قصرت، ليش يعني ليش؟ اكو فرق بس احنا اخوان، كلنا خدام عبد الله. بس تعال مرقصك والشباب. اقول لك بس تعال شوي. بس سماره. هذاك يوم بس مرقود، بس ليش؟ بس ليش؟ والله هاي شنو محمد؟ يعني اكو فرق بين السنة والشيعة، احنا كلنا خدام. لا لا، ما نعرف ما نعرف. ما راضوا. هو سماره. اقول لك.